أعزائي المشاهدين، قبل ما ابدأ الفيديو عايز اشكركم على النجاح الصغير اللي احنا وصلنا له، وان احنا وصلنا 7000 مشترك في اسبوعين بس. انا بجد مش عارف اشكركم ازاي والله، وانا عايزك تتحمس معايا علشان جبتلك الجزء التاني من حكاية سيجي، فلو ما شفتش الجزء الاول فهسيبه في اول تعليق. وشفتك يا صديقي وانت بتصلي على الحبيب محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ويلا بينا نبدأ. في الجزء اللي فات سيجي حصل على ختم اللانهاية، وبعدها قابل ايزي اللي عرفته كل حاجة عن الاختام، وانضمامه ليهم علشان يدور على باقي الاختام ويرجعوها قبل ما تقوم الحرب بين البلاد. وفي النهاية شفنا الملكة لما جت وهددتهم، وبعدها خدت صحابها ومشيوا من المكان. فيا ترى ايه هيحصل لهم؟ وهتعرف اريا توصل للي عايزاه وتجمع باقي الاختام وتستولي على العالم، او صحابنا هيقفوا في وشها وهيعرفوا يمنعوها؟ ده اللي هنعرفه كمان شوية. وبعد ما انتهى القتال بينهم وعرفوا يرجعوا ليزا، الدولة بتستدعي ايزي بعد ما عرفوا بكل اللي عملته. العقيد ساندرز هو اللي كان بيستجوبها وبيقول لها انت ما قلتلناش عن سيجي والختم اللي معاه، واكيد عارفه عقوبتك كويس وهي الاعدام. انت ليه عملت كده؟ ايزي بتحكي له كل حاجه، وانها سابته علشان شافت فيه شاب شجاع عاوز يحمي الناس ويساعدهم، ولولا مساعدته ليا كان زمان انا وليزا تحت التراب بنتحاسب. اعمل فيا اللي انت عايزه بس انا مش هسلمهولك. القائد بيفرح من كلامها، بيقول لها ما تقلقيش من حاجه، انا واثق في اختياراتك كويس، هسيبك تعملي اللي يريحك، وعقوبتك هي انك تخلي بالك من الولد اللي معاكي وتحميه زي ما عملتي دلوقتي. البنت بتفرح من كلامه وكانت في قمة السعادة. ومن ناحية تانية كان في واحد راح للملكة بيقول لها وقفي اللي بتعمليه دلوقتي، انا مش هسمح بخططك تكمل مهما حصل، حتى لو هدفع حياتي مقابل اني اوقفك. ولكن اريا ما بتفرقش معاها كلامه، بتقول له اعلى ما في خيلك اركبه، وبتسيبه وبتمشي. الواد بيتعصب وعلى طول بيروح لسيجي بيقول له تعالى معايا. سيجي بيرفض وبيقول له انا معرفكش اصلا علشان اجي معاك، فبيكسر عظمه، بيفضل يضرب فيه لحد ما بيغمى عليه. وسيجي مش فاهم هو ليه بيعمل كده، بس تعالى اما اقولك. ده هو بلود، كان شغال مع الملكة قبل كده ولكن ما عجبوش اللي كانت بتخطط له وكمية الناس اللي قتلتهم من غير اي سبب، علشان كده اتقلب عليها. وبالمناسبة بلود ده عنده ختم لا نهاية، نفس ختم سيجي بالظبط. بياخد سيجي وبيمشوا في العربية، ولما بيفوق بيتكلم معاه، بيقف قدام مكان كده وبيقول له ده المختبر بتاع الملكة اللي بتعمل فيه كل تجاربها، واللي بتعمل فيه الناس كفران تجارب للي عايزة تعمله. اجهز معايا علشان هنهجم عليهم دلوقتي. سيجي اول ما بيعرف انه معاهم بيوافق يروح يساعده، بيكسر الجدار وبيدخله. بيسألوا سيجي هي ليه الملكة عايزة الختم بتاعه بالذات، فبيقول له ان الختم اللي معاك موجود منه 4 نسخ، انت معاك واحد وانا معايا التاني، والملكة معاها التالت، ورابع ختم موجود في مكان مش عارفينه ولسه لم يتم استخراجه. وعايزين ختم اللانهاية ده بالذات علشان ختم اللانهاية عبارة عن جزء من مفتاح، ولو حد جمع ال4 أختام دول هيبقى منيع وهياخد قوة جبارة، ولا انا ولا انت ولا اي حد في الدنيا هيعرف يقف قدامه. وفجأة هما بيتكلموا بيزقوا بلود وبيحميه من طلقة كانت هتصيبه، وبضربتين بيخلص على الجنود اللي قدامه. ايه القوة ديت؟ ومن ناحية تانية الملكة وبيلا ومعاهم كالي كانوا عرفوا بمكان الختم الرابع، راحوا علشان يستخرجوه. بيوصلوا مكان بعيد وبيلاقوا بلورة كبيرة قدامهم، ودي بلورة الأختام. الملكة بتستخدم قوتها وبتدخل جوه البلورة علشان تطلع الأختام منها، وبيقف كل من بيلا وكالي لحمايتها. بلود وسيجي هما كمان دخلوا أحد المختبرات، بيطلع لهم واحد مجنون وباين عليه كان صديق بلود قبل كده، حركاته غريبة جدا. سيجي بيسأله مين البني آدم ده؟ الدكتور بيعرف عن نفسه وبيقول لهم أنا العالم الأفضل في العالم، مستر جينيوس. ومين عرف يعمل اللي عمله؟ ومين حبيب بابا؟ بيطلع لهم ناس كتيرة كده بتحاوطهم، وبيقول لهم دول نتيجة أبحاثي، استنسخت الأختام عليهم وبقوا بيستخدموها زي أي واحد فيكم، وبتحكم فيهم زي ما أنا عايز. ومش بس كده، زرعت فيهم قنابل واول ما قلبهم يقف هينفجروا وهيمحوا اي حد قدامهم، وده اللي هيحصل معاكوا دلوقتي. وفعلا بيهجموا عليهم وكانت قوتهم وسرعتهم مش عاديه. سيجي بيفاديهم بصعوبه، وبلود مش عاوز يقتل حد فيهم، عمال يفادي هجماتهم وشكله بيخطط لحاجه. واحد فيهم بيضرب على سيجي وكان خلاص هيقتله، بس بلود بيجي في اخر لحظه وبيلحقه. بعدها بيبص لسيجي بصه انتقامه وبيقول له شوف هعمل لك فيهم ايه دلوقتي. بيفعل المجال بتاعه، الكل مش مصدق كل القوه ديت، ومن ضربة واحدة ريحهم كلهم. البروفيسور بيقول له حلوة كده وبيشغل القنابل اللي فيهم، بس المفاجأة مفيش حاجة حصلت. بلود بيقول له ما تخافش، انا مسحت كل القنابل بالفراغ بتاعي، وكل الناس دي هترجع لوعيها كمان شوية. ما بيلحقش يتضايق لان بلود بيديله بوكس بيكسره. البنت اللي معاه
معاه بتحاول تدافع عنه، ولكن بياخدوا ضربة واحدة بيغمى عليهم، وبعدها بتيجي الشرطة علشان يحبسوهم ويوقفوا كل الجرائم اللي بيعملوها. سيجي بيكون معجب ببلود وتفكيره، بيقول له انت ليه ما قتلتش الدكتور او الناس اللي هجموا علينا؟ فبيقول له قتل الناس دي حاجة بكرهها، ما انتش عارف كم عيلة هتزعل على موت الشخص ده مهما كان انسان مش كويس، علشان كده القتل عمره ما كان الحل الوحيد لنهاية المشاكل. سيجي بيفرح من كلامه، بيقسم انه هيمشي على نفس الطريق ويدافع عن الناس ويحميهم، وبيخلص اليوم على كده. وبعدها بلود بيروح لإيزي علشان يقول لها على كل اللي حصل، وان الملكة عرفت ترجع الختم الاخير وما عادش قدامها غير ترجع اللي معايا واللي مع سيجي. إيزي بتقول له طب وانت هتساعدنا ولا هتمشي وتسيبنا زي ما عملت معانا قبل كده؟ فبيقول لها دي حاجة ما تهمنيش، والاحسن ليا ان افضل بعيد علشان ما حدش ياخد الختم اللي معايا ويقتل الناس بيه. إيزي لسه هتكمل كلامها وتقنعه، ولكنه ما بيديلهاش اي اهمية وبيسيبها وبيمشي. ومن ناحية تانية سيجي بيروح البيت، بيقعد مع توكو اللي كانت قلقانة عليه جدا، بتقول له انت هتفضل كده على طول ولا ايه؟ حاطط نفسك في وش المدفع واحتمال الملكة تأذيك او يحصل لك حاجة، من اليوم وانا رجلي على رجلك ومش هسيبك تاني. سيجي بيفرح من كلامها ولكن كان زعلان من جواه وخايف لا يحصل لها اي حاجة. بيقول لها كله الا زعلك يا قمر، انت مش هعرف انزل لك كلمة، هعمل اللي انت عايزاه وهاخدك معايا بعد كده. فبتقول له تمام. وفي الوقت ده كان العقيد عرف يحدد مكان الملكة، جمع قواته وجهز علشان يهجموا عليهم. وفعلا تاني يوم بيركبوا الطيارة وبيروحوا لهناك. القائد بيحذرهم من خطورة الناس اللي هيواجهوهم، بيشجعهم على المهمة وبيقول لهم اهم حاجة نوقف الملكة قبل ما تطلع الختم الاخير، مهمتنا هي قتل الملكة والقضاء على تلك المنظمة. بيعرف الباقيين على سيجي وهم وانجو جونسون وليزا وليو، دول اللي هينفذوا المهمة واقوى جنود للكتيبة، وده طبعا بالاضافة للقادة التانيين. العقيد بيتحمس وبيقول لهم كسروا وش الناس ديت، عاوزهم يستغيثوا قبل ما يموتوا على ايديكم. باقي الجنود هم كمان بيتحمسوا وبيبداوا بالهجوم عليهم. سيجي هو كمان بيفعل ختمه وبيقول لتوكو خليكي هنا، العقيد هيحميكي وياكي يحصل لك حاجة، انا مش هعرف اعيش من غيرك. وبيسيبها وبيمشي. الجنود بيروحوا للمكان وبيلاقوا كالي واقفة ولا هممها حد. جونسون بيتحمس وبيهجم عليها بكل قوته، ولكن على مين؟ ارجع يلا. جونسون بيزحف قدامها مش حاسس بجسمه ولا عارف ايه اللي حصل له. بيبص وراه بيلاقي جسمه اتشق لنصين وهوبا بتطير دماغه. الكل واقف مصدوم من اللي شايفه، قوة وسرعة لم نشهد لها مثيل. زميل ليه بيتعصب وبيحاول يغفلها وبيصيبها بالمسدسات، ولكن بتعمل حاجز عليها وبترد هجومه. بعدها بتستخدم تقنية جديدة من قوتها، بتزود الضغط على جسمه وبتحشره في شجرة بتكسره. وتاني واحد بالسلامة. توم وإيزي هما كمان كانوا بيباغتوا أتباع كالي، وبرغم انهم نسخ بس قوتهم مش عادية. بيصيبوا توم برصاصة في كتفه وكانوا هيقتلوه لولا ان هرب في اخر لحظة. إيزي عمالة تقتل فيهم ولكن اعدادهم كتيرة وما بيخلصوش. وفي نفس الاثناء واحدة بتروح للملكة وبتقول لها بكل اللي حصل. الملكة بتتعصب وبتقول لبيلا امسكي الجوهرة ديت وانا همدك بالقوة وروحي اقتليهم، وفعلا بتعمل اللي قالت عليه. وبتبدأ الملكة بنقل قوتها وشكل في حاجة كبيرة هتحصل. وفي وسط المعركة بيلا بتظهر من العدم، جسمها بيتحول ومحدش فاهم حاجة، بقت كيان غريب هدفه الوحيد هو ابادة الجنود ديت. بتهجم على الطيارات وبتوقع فيهم واحدة ورا التانية، ولكن العقيد بياخد توكو ويهرب قبل ما يحصل لها حاجة. سيجي هو كمان بيحاول يغدر كالي من ظهرها، بس بيرجع في كلامه وبيكون رايح للملكة علشان يوقفها. بس سرعة كالي مش عادية، في ثانية الا ثانية بيلاقيها جنبه بتقطع فيه، والواد خلاص جاب اخره ومش عارف يعمل اي حاجة. بتبصله باستهزاء وبتقوله للأسف مش هقتلك، الملكة عايزة تشهد موتك بنفسها. وبتسيبه وبتكمل قتالها. بتروح للقائد وبتهجم عليه بكل قوتها بس بيفاديها بصعوبة. إيزي هي كمان بتساعده وبتحاول تصيبها ولكن مفيش فايدة. القائد وإيزي بيستخدموا قوتهم سوا وبيهجموا عليها. كالي ما بتلحقش تشوف الضربة وبتتصاب منها، بتتعصب وبتحوط نفسها بقوتها، بتهجم عليهم بيها. القائد بيفادي هجومها بصعوبة بس إيزي بتتصاب منه. بيروح علشان يهجم عليها تاني ولكن بضربة منها بتريحه، بتقطع ايده ورجله وبيقع على الارض وخلاص شكلها دي نهايته. بتروح له تاني وبتصيب عينيه وبتقول له هسيبك تتعذب هنا قبل ما تموت. وبتروح لإيزي اللي كانت في حالة
صعبة جدا، ايدها اتصابت وواقعة ومش عارفة تعمل اي حاجة. كالي بتجهز علشان تقتلها، بس انت متخيل انها هتموت بالسهولة دي؟ لا والله، هوبا موتوسيكل بيهجم عليها بتفجره، بس ده كان تمويه من بلود علشان يشتتها. بيقول لها ايوه انا سبت الجيش من زمان، بس مش هسيب حد يلمس شعره من ايزي مهما حصل. كالي بتقول له ده اللي احنا عايزينه من البداية، عملنا ده كله من الاول علشان نجيبك هنا ونقتلك وناخد الختم بتاعك. وفي الوقت ده كانت الملكة كسرت البلورة وطلعت الأختام اللي فيها وجهزت علشان تروح لهم. بتوصل هناك بتلاقي سيجي بيزحف على الأرض ومش عارف يعمل حاجة. أول ما بيشوفها بيحاول يهجم عليها ولكن بتثبته في مكانه. بتقول له ارجع يلا دي نهايتكم. بتقول له أنا هاخد الختم بتاعك أنت والواد التاني وهتكون خطتي كملت وأنا عاوزاك تجهز علشان هتموت قريب. بتقطع جسمه وبتفضل تستهزأ بيه. في نفس الوقت كالي بتهجم على بلود بكل قوتها ولكن بيستخدم فراغه وبيصد هجمتها. بتهجم عليه بالسيف تاني ومش عارفه تعمل معاه حاجه. بلود هو كمان بيجمع قوته وبيضربها بتطير من قدامه. بعدها بينده على ايزي وبيقول لها الحقي سيجي وشوفي ايه حصل له وانا هتعامل مع البنت ديت. فبتسمع كلامه وبتروح علشان تشوفه. كالي بتهجم عليه تاني وكالعاده بيصد هجماتها بسهوله. وفي وقتها كالي بتتعصب بتجمع كل قوتها. شكلها اتغير، قوتها زادت، جهزت وابل من الهجمات عليه وشكلها دي نهايته. توكو هي كمان كانت مع ليو علشان يحميها. بينده على توم وبيقول له خدها واهربوا علشان هنا خطر عليها وانا وليزا هنحاول نوقف بيلا قبل ما تقتلنا. فبيسمع كلامه وبياخدها وبيهرب وبيهجموا هما الاتنين على بيلا علشان يوقفوها. بيلا بتهاجمهم بالامصال ولكن بيفادوها بصعوبه. ليو بيستخدم ختمه وبيعمل قنابل وبيفجرها ولكن ما بتتاثرش من هجومه. بيستخدم قوه اكبر وبيثبت رجليها وبيفجروها تاني مفكر انه حصل لها حاجه ولكن بتهجم عليهم من الدخان وبتصيبهم. لسه ما بيلحقوش فبتهجم على ليزا وكانت خلاص هتقتلها بس ليو بيقف وبياخد الضربة مكانها. بيبعد ليزا وبيقول لها عاوز اقولك حاجة قبل ما اموت، انا ما حبيتش حد قدك ومش خسارة ان اضحي بحياتي علشانك. وبيفجر نفسه مع بيلا وبيموت وبتطير ليزا بعيد عنه. توكو هي كمان سمعت صوت الانفجار. بتكون قلقانة على سيجي وخايفة يكون حصل له حاجة. بتزق توم وبتبعد عنه وبترجع تدور عليه وكانت خايفة جدا لا يكون حصل له حاجة. وفي نفس الاثناء كانت ايزي شايفة الملكة وهي بتستهزأ بسيجي عمالة بتذله وهو ولا حول ليه ولا قوة. ايزي بتتعصب بتقوم وبتضرب عليها ولكن الطلقة بتختفي قبل ما بتوصل لها وده هو حاجز اللا نهاية. الملكة بتبص لها بعصبية بتقول لها كنت مستنياكي. بتثبتها في مكانها. لسه هتكمل كلامها بيلاقوا بلود مرمي قدامهم وجسمه كله متكسر. ايزي بتتصدم لما بتشوفه عايزة تساعده بس مش عارفة تعمل اي حاجة. الوضع اتقلب عليهم 180 درجة وخلاص شكلها دي نهايتهم. بلود وقتها بيكلم المصدر بتاعه بيقول له اديني القوة لمدة 5 دقايق، لو فضل الحال على كده هموت وكلهم هيموتوا معايا. وفعلا بيسمع له. جروحه كلها بتتعالج بيرجع زي الاول تاني ولكن في المقابل بعد 5 دقايق سيتم التهامه من قبل الختم بتاعه. كالي بتهجم عليه تاني. سرعتها كبيرة جدا بيصد هجمتها ولكن بتهجم عليه تاني. بتنجح انها تصيبه للمرة التانية. سيجي بيشوف اللي حصل والغضب بيملاه. بيصرخ بأعلى صوته. قوته ملأت المكان بالكامل. بيبص لبلود وبيزوده بقوة ختمه. بلود بيتحمس بيهجم على كالي وعينه بتطق شرار من كتر الغضب. بيستخدم كل قوته عليهم وبينجح يلغي ختمها وبتقع على الارض وخلاص جابت اخرها. ولكن في نفس اللحظة وقت بلود كان خلاص انتهى. بدأ بالالتهام من قبل المصدر وخلاص في لحظاته الأخيرة. بينده على سيجي وبيقول له استخدم قوتك وابلعني. خد الختم بتاعي وسيبني اعيش في ذكرياتك. الواد مش فاهم اي حاجة مش عارف يقصد ايه بالكلام ده ولكن المصدر هو اللي فهم قصده. عمل اللي هو كان عايزه وبكده سيجي اكتسب قوة الختم اللي كانت معاه ولكن لسه مش فاهم حاجة. وقع ومش مصدق حاجة من اللي حصلت قدامه. بيقول ايه لازمة الحروب طالما هخسر الناس اللي بحبها. عمال يلوم نفسه على موته ويقول يا ريتني كنت اقوى علشان اعرف انقذه. وكان في قمة الحزن وقتها. وفي نفس الوقت كانت توكو سمعت الصوت وراحت له. بتشوف سيجي قدامها وفرحانة علشان هو كويس وما حصلوش حاجة. بتجري عليه علشان تروح له ولكن بيلا بتكون مستنياها. بتهجم عليها وبتقتلها قدام عينه والواد ساكت ولسه مش مستوعب اللي حصل قدامه. حرفيا جسمه مش شايله مش عارف يتكلم ولا يقوم يعمل اي حاجة. صاحبه وحبيبته اتقتلوا قدام عينه وهو لا حول لي ولا قوة. لحظة مؤثرة بكل ما تحمله الكلمة من معنى. ده حتى صعب على الملكة وما بترضاش تقتله. بتقوله انا متعودة لما اقتل حد يكون في كامل قوته. هنتقابل قريب ولكن لما تبقى كويس. وبعدها بتسيبه وبتمشي. ومن وقتها وسيجي قاعد لوحده
لوحده، مش بيكلم حد ولا عاوز حد يكلمه. الحزن بقى صديقه والكآبة حبيبه، ولسه مش متقبل موت حد فيهم لحد ما بيكلمه بلود من ذكرياته. بيقول له هتفضل تعيط كده لحد امتى؟ انا اديتك قوتي ومهاراتي علشان يفضل الامل جواك وما تستسلمش. انت نسيتنا بالسهولة دي؟ خلاص مش عاوز تنتقم لموتي؟ سيجي بيقول له انا مش هعرف اعمل حاجة، انا ضعيف، حبيبتي ماتت قدام عينيا وما كنتش عارف اعمل اي حاجة، عايزني ازاي اواجههم وانت اقوى مني واتقتلت على ايديهم؟ بس بلود بيقول له لا، انت اقوى مني بكتير، انت معاك قوة الختم بتاعك وزيادة عليها قوة الختم بتاعي، وقوتك اتضاعفت، انا واثق فيك وعارف انك قد المسؤولية. بيودعه وبعدها بيختفي من قدامه. الكلام بيلمس قلبه فعلا وبيحس بيه، وبيقسم انه لازم يجهز نفسه علشان ينتقم لموتهم. وبعد عدة شهور كان سيجي وباقي الفرقة في منطقة بعيدة للتدريب وتطوير نفسهم للمعركة الجديدة. سيجي اتطور جدا وجسمه كبر وبقى شبيه لجسم بلود ونفس تحركاته، وده نتيجة لانه عايش في جسمه. بيكونوا بيتدربوا، الكل بيهجم عليه ولكن بيباغت هجومهم بسهولة، بيوقع فيهم واحد واحد، وواضح التطور الكبير في قوته. بيهنوه على تطوره وبيقولوا له قوتك الوقت كبيرة وشكلك هتعملها ولا ايه يا ابو عمو؟ وبعدها بتروح ايزي وبتقول له الملكة عرفت بمكاننا واحتمال يهجموا علينا في اي لحظة. ولكن سيجي بيلاحظ وجود اسطوانة جنبهم، بيجيبها وبيعرف ان الملكة هي اللي بعتاها. بيدخلوا جوه ولما بيشغلوها بيلاقوا فيديو مبعوث من الملكة بتتكلم معاهم وبتستفزهم بالكلام، عمالة تضايق فيهم وهم مستحملين بالعافية. ولكن مش بس كده، بتوري لهم ليزا وهي مربوطة وفي حالة صعبة جدا، بتقول لهم لو سيجي ما جاش خلال 3 ايام فهنقتلها ويلا من غير السلام. العيال بترعبوا عليها ومش عارفين يتصرفوا ازاي دلوقتي. الزعيم بيقول لهم ده خطر عليكم ومش هينفع تروحوا، ولكن ايزي بترفض، بتقول انا مش هسيب حد من صحابي يموت تاني حتى لو ده هيكلفني حياتي، انا هروح واللي يحصل يحصل. والكل كمان بيتفق معاها. سيجي هو كمان بيتحمس وبيستعد علشان ينتقم لموتهم. وتاني يوم بيكون في واحد من الجنود اسمه تامي بيروح لحبيبته علشان يودعها قبل ما يمشي. بيقول لها انا مسافر وهروح مكان بعيد شويه. بيطلع خاتم من جيبه وبيديهولها، بيقول لها انا بحبك ووعد لو رجعت بالسلامه هنتجوز وهنعيش حياه سعيده. البنت بتتاثر من كلامه، مش عاوزاه يروح ويسيبها. بتقول له انت ليه بتتكلم بنبره الوداع؟ انا مش هسامحك لو حصل لك حاجه، انا على طول هفضل جنبك، بس انا مش عاوزاك تسيبني وتمشي. ولكن تامي بيطمنها وبيقول لها هرجع لك بالسلامه، وبعدها بيسيبها وبيمشي. بيروح لباقي زمايله وبيتجهوا الى مكان الملكة علشان يخلصوا عليها. بيقفوا كده بيلاقوا واحدة من اتباع الملكة ماسكة شوية جنود وعمالة تقتل فيهم وما عندهاش اي رحمة، وكان لاكا هو كمان معاها. بيتفقوا ان ايزي وتاما هيتعاملوا معاهم، وسيجي وتوم فهيروحوا يشوفوا الملكة وينقذوا ليزا. وفعلا بينفذوا الخطة ديت، بينزلوا تحت علشان يهجموا عليهم. ولكن ايزي بتتفاجئ بليزا بتهجم عليها، ولكن دي بيلا بس مستحوذة على جسمها، بتهجم عليها بكل قوتها. ايزي بتدافع بس ومش عايزة تهجم عليها علشان ما تأذيش صاحبتها. لكن كان عمال يستهزأ بيها وبيروح يهجم عليها هو كمان. بقوا 2 على 1، وطبعا عارفين النتيجة. ليزا بتهجم عليها بالسيف ولكا بالخيوط وكانوا خلاص هيموتوها. ولكن في اخر لحظة بيتدخل 2 من الجنود وبيصدوا الهجوم قبل ما يوصل لها. ايزي بتشكرهم، بتتحمس وبتقول لهم خلصوا على الواد ده وانا هنقذ صاحبتي من بيلا. وفعلا بيسمعوا كلامها وبيهجموا على لاكا، وبتروح هي تنقذ صاحبتها. ايزي بتضرب عليها ولكن ليزا بتصد ضربتها، بتعمل انفجار وبتشتت انتباهها وبتهجم عليها من نص الدخان. ليزا ما بتلحقش تعمل اي حاجه وبتديلها ايزي بوكس بتطلع بيلا من جسمها، وكانت في قمه السعاده. ولكن فجاه بتلاقي لاكي قتل واحد من الجنود وكان هيقتل التاني. بتروح هناك وبتلحقه في اخر لحظه قبل ما يحصل صاحبه. بتتعصب وبتستخدم كل قوتها على المسدس وبتضرب عليه، بتصيبه، بتاثر فيه ولاكا بيجيب اخره. ايزي بتروح له وبتقول له الطلقه دي كانت مسمومه وخلاص دي نهايتك. وهوبا بتحرمه من كلمه بابا وبتديله رجل بتوقعه من على التله. وتحت بقى كان تامي ماسك بنته ومش راحمها، مش عارفه تعمل معاها اي حاجه، وخلاص حست بنهايتها. جمعت كل قوتها وطلعت انصال من الحيطه. تامي بيتحمس، بيجمع كل قوته وبيهجم عليها، بيديلها بوكس بكل قوته. تاكا هو كمان كان واقع من على التله على ايده وخد الضربه معاها، منحوس يعني. ومن جانب تاني سيجي بيوصل لمكان الاميره، بيعمل بوابه وبينزل لها، وبيقف توم يامن المداخل. سيجي بينزل بيلاقي كالي مستنياه من ساعتها، بتقول له ايه اللي اخرك كده؟ انا مستني
مستنياك من زمان. الواد بيتعصب بيقول لها فين الملكة؟ كالي بتقول له جوه البلورة ديت. قالت لي لما سيجي يجي اقتليه وخدي الاختام منه علشان تكمل تحولها. سيجي بيقول لها ده في احلامكم. بيهجم عليها بكل قوته. كالي قوتها كبيرة جدا وكالعادة مش بيعرف يعمل معاها حاجة، كاسحة فيه من كل مكان والواد متدمر. كالي كانت مسيطرة في البداية، ولكن في البداية بس يا صديقي. سيجي بيتعصب وبيهجم عليها، سرعته كبيرة جدا وعمالة تفادي هجومه بصعوبة. كالي بتنزل تحت وبتتمركز في مكانها، واي حركة من سيجي هتقتله بسيفها. ولكن سيجي بيضحك كده بيقول لها كان ممكن ده يحصل لو كنت لوحدي، ولكن بلوت جوايا دلوقتي، هاتي اخرك يلا. بيتقدم وبيصد ضربتها بكل براعة، بيجمع كل قوته وبيديلها بوكس بيريحها، وكان فرحان جدا. بس وقتها الملكة بتطلع من البلورة بتقول له ما كنتش متوقع منك كل ده، بس مش مشكلة يعني، انا كده هقتلك بنفسي. سيجي بيتعصب من كلامها، بيفتكر توكو وهي بتموت قدامه، بيقول لها جهزي علشان هتموتي. بيستخدم فراغه وبيهجم عليها، ولكن الملكة بتفاديه. بيهجم عليها تاني ولكن مش بيصيبها، بتهجم عليه هي كمان وقوتها كانت كبيرة جدا. سيجي بيفادي جزء من هجماتها، ولكن الجزء التاني بيصيبه. عمالة تدوس على وشه وهو مش عارف يعمل اي حاجة، بتلزقه في الجدار بقوتها، بتقطعه. بيعالج نفسه تاني ولكن قوته بدأت تخلص. بتهجم عليه تاني وبتوقعه في حفرة كده، وهوبا بوكس بيطلعه. وخلاص سيجي جاب اخره وما عادش عارف يكمل. ايزي وتامي بيوصلوا اخيرا، بيساعدوه، بيقولوا لتوم ياخدوا يهرب وهم يتعاملوا مع الملكة، فبيقول لهم تمام وبياخده وبيطلع. وبيروح ايزي وتامي للملكة، بيهجموا عليها بكل قوتهم ولكن مش عارفين يعملوا معاها حاجة، عمالة تستهزأ بيهم. تامي بيشيل ايزي وبيرميها عليها، بتحاول تصيبها ولكن الملكة بتقطع دراعها، بس ايزي بتديلها رجل بتوقعها. الملكة وقتها بتتعصب جامد، بتدمر في اي حاجة قدامها ومحدش عارف يصدها. سيجي بيكون عالج نفسه، بيبص بيلاقي ايزي طايرة في الجو وكانت هتقع وتموت، بيطير عليها وبيلحقها. بيقول مش هسيب حد تاني يموت ابدا، كفايه لحد كده. الملكه بتاخد شكل المصدر بتاعها وبتهجم عليه، ولكن ده ولا بيهمه. وفجاه جسمه هو كمان بدا يتحول، المصدر اندمج معاه وهو كمان خد شكله، ولكن لسه مش عارف يتحكم فيه. الملكه اول ما بتشوف اللي حصل بتقلق، بتروح على طول وبتهجم عليه بكل قوتها، عماله تلطش فيه من كل ناحيه قبل ما يفوق يعني. ولكن ده ولا في الدنيا، الكل بيقلق على سيجي، خايفين لا يحصل له حاجه، بيندهوا عليه، بيشجعوه، عمالين يحفزوا فيه علشان يرجع. بس انت متخيل انه مش هيسمع لهم؟ لا والله. سيجي بيفوق ويا ويلك منه، بيزق الملكة وبيبعدها عنه، بيهجم عليها بكل قوته، بيكسر فيها وهي مش عارفة تعمل معاه اي حاجة، بيكسر المصدر بتاعها، بيطير عليها بكل قوته. واحلى مسا عليكي، بيخفيها من الدنيا بحالها. وحرفيا قوة سيجي بقت مرعبة، الكل فرحان ومش مصدقين اللي عمله. واخيرا انتهت المعركة بانتصار سيجي على الملكة، وانتهت معاها كل مشاكلهم. وبكده يكون انتهى الانمي بتاعنا. اكتبوا لنا الانمي اللي عايزين نلخصه الحلقة الجاية. وبس كده، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في امان الله.